اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله. الدرس الثامن: حروف المد واللين. المد: با فتحة ألف سكون با، با ضمة واو سكون بو، بابو، با كسرة يا سكون بي، بابو بي. تا فتحة ألف سكون تا، تا ضمة واو سكون تو، تاتو، تا كسرة يا سكون تي، تاتوتي. ثا فتحة ألف سكون ثا، ثا ضمة واو سكون ثو، ثاثو، ثا كسرة يا سكون ثي، ثاثوثي. حا فتحة ألف سكون حا، حا ضمة واو سكون حو، حاحو، حا كسرة يا سكون حي، حاحوحي. خا فتحة ألف سكون خا، خا ضمة واو سكون خو، خاخو، خا كسرة يا سكون خي، خاخوخي. را فتحة ألف سكون را، را ضمة واو سكون رو، رارو، را كسرة يا سكون ري، راروري. زا فتحة ألف سكون زا، زا ضمة واو سكون زو، زازو، زا كسرة يا سكون زي، زازوزي. طا فتحة ألف سكون طا، طا ضمة واو سكون طو، طاطو، طا كسرة يا سكون طي، طاطوطي. ضا فتحة ألف سكون ضا، ضا ضمة واو سكون ضو،
ضاضوا ضا كسرى يا سكون ضي ضاضوا ضي فا فتحة ألف سكون فا فا ضمة واو سكون فو فافو فا كسرى يا سكون في فافو في ها فتحة ألف سكون ها ها ضمة واو سكون هو ها هو ها كسرى يا سكون هي ها هو هي يا فتحة ألف سكون يا يا ضمة واو سكون يو يا يو يا كسرى يا سكون يي يا يو يي همزة فتحة ألف سكون همزة ضمة واو سكون أو أو همزة كسرى يا سكون إي أو إي جيم فتحة ألف سكون جا جيم ضمة واو سكون جو جاجو جيم كسرى يا سكون جي جاجوجي دال فتحة ألف سكون دا دال ضمة واو سكون دو دادو دال كسرى يا سكون دي دادودي ذال فتحة ألف سكون ذا ذال ضمة واو سكون ذو ذا ذو ذال كسرى يا سكون ذي ذا ذو ذي سين فتحة ألف سكون سا سين ضمة واو سكون سو ساسو سين كسرى يا سكون سي ساسوسي شين فتحة ألف سكون شا شين ضمة واو سكون شو شاشو شين كسرى يا سكون شي
شاشوشي. صاد فتحة ألف سكون صا. صاد ضمة واو سكون صو. صاصو. صاد كسرة يا سكون صي. صاصوصي. ضاد فتحة ألف سكون ضا. ضاد ضمة واو سكون ضو. ضاضو. ضاد كسرة يا سكون ضي. ضاضوضي. عين فتحة ألف سكون عا. عين ضمة واو سكون عو. عاعو. عين كسرة يا سكون عي. عاعوعي. غين فتحة ألف سكون غا. غين ضمة واو سكون غو. غاغو. غين كسرة يا سكون غي. غاغوغي. قاف فتحة ألف سكون قا. قاف ضمة واو سكون قو. قاقو. قاف كسرة يا سكون قي. قاقوقي. كاف فتحة ألف سكون كا. كاف ضمة واو سكون كو. كاكو. كاف كسرة يا سكون كي. كاكوكي. لام فتحة ألف سكون لا. لام ضمة واو سكون لو. لالو. لام كسرة يا سكون لي. لالولي. ميم فتحة ألف سكون ما. ميم ضمة واو سكون مو. مامو. ميم كسرة يا سكون مي. مامومي. نون فتحة ألف سكون نا. نون ضمة واو سكون نو. نامو. ميم كسرة يا سكون مي. مامومي. نون فتحة ألف سكون نا. نون ضمة واو سكون مي. مامومي. نون فتحة ألف سكون نا. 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 نون ضمة واو سكون نو. نانو. نون كسرة يا سكون ني. نانوني. واو فتحة ألف سكون وا.
واو ضمة واو سكون وو. واو. واو كسرة يا سكون وي. واو وي. اللين تا فتحة واو سكون تو. تا فتحة يا سكون تي. تو تي. ثا فتحة واو سكون ثو. ثا فتحة يا سكون ثي. ثو ثي. دال فتحة واو سكون دو. دال فتحة يا سكون دي. دو دي. ذال فتحة واو سكون ذو. ذال فتحة يا سكون ذي. ذو ذي. را فتحة واو سكون رو. را فتحة يا سكون ري. رو ري. زا فتحة واو سكون زو. زا فتحة يا سكون زي. زو زي. سين فتحة واو سكون سو. سين فتحة يا سكون سي. سو سي. شين فتحة واو سكون شو. شين فتحة يا سكون شي. شو شي. صاد فتحة واو سكون صو. صاد فتحة يا سكون صي. صو صي. ضاد فتحة واو سكون ضو. ضاد فتحة يا سكون ضي. ضو ضي. طا فتحة واو سكون طو. طا فتحة يا سكون طي. طو طي. ضا فتحة واو سكون ضو. ضا فتحة يا سكون ضي. ضو ضي. لام فتحة واو سكون لو. لام فتحة يا سكون لي. لو لي. نون فتحة واو سكون نو. نون فتحة يا سكون ني. نو ني. همزة فتحة واو سكون أو. همزة فتحة يا سكون أي. أو أي. با فتحة واو سكون بو. با فتحة يا سكون بي. بو بي. جيم فتحة واو سكون جو. جيم فتحة يا سكون جي. جو جي. حا فتحة واو سكون حو. حا فتحة يا سكون حي. حو حي. خا فتحة واو سكون خو. خا فتحة يا سكون خي. خو خي. عين فتحة واو سكون عو.
عين فتحة يا سكون عي. عو عي. غين فتحة واو سكون غو. غين فتحة يا سكون غي. غو غي. فا فتحة واو سكون فو. فا فتحة يا سكون في. فو في. قاف فتحة واو سكون قو. قاف فتحة يا سكون قي. قو قي. كاف فتحة واو سكون كو. كاف فتحة يا سكون كي. كو كي. ميم فتحة واو سكون مو. ميم فتحة يا سكون مي. مو مي. واو فتحة واو سكون وو. واو فتحة يا سكون وي. وو وي. ها فتحة واو سكون هو. ها فتحة يا سكون هي. هو هي. يا فتحة واو سكون يو. يا فتحة يا سكون يي. اقرأ أخيا ورتل القرآن اصدح بصوتك.